مع شروق كل شمس تحت سقف السعف وبين نسيم النخل، يلتقيان أصغر فلاحي بلدة البطالية علي وعبد الله، أبناء عم لا تتجاوز أعمارهما العاشرة. أنا أجي عمي ولد عمي وأشوفهم شو يسووا وأسوي زيهم. أنا الحين قاعد أحش عشان بنوديه حق الخرفون. الأحساء جامعة الزراعة، والفلاحة مهنة يتوارثها الأهالي من جيل لآخر، اكتسبوا فيها الصبر والجلد وعقد الأمور. أجي أشب الضوء ونحط الشاي ونشرب شاي وبعدها نفطر. أزرع العش الحشاوي، عنبة النخلة، أحصد الخضروات والفواكه. تسقى الجذوع فترتوي روحهما وتذبل حين يجف المسقى، يعانقان الطلع ويغازلان العذقة من أجل السمو والعلو. القمة تسع الجميع والشموخ يجاور المزارعين. محمد المزيدي، الإخبارية، البطالية.